parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. خدي وقتك. Il لا est, مش إيه. il est, Il est entré، بس ما تحكي. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est lui pour Bon, tu as changé de tonalité. Oui. Regarde ce que tu devrais faire. معلي تتدرسيها مزبوط. هلا بتقولوا لاستاذ وديع يعطوكي السي دي تسمعيها، لانه اذا ما سمعتيها بدك تغنيها غلط. فهمتي؟ Okay. بنتي هيدي هلا انا بحكي استاذ وديع بقول له ينزلوا لك القطعه تسمعيها كل La يوم. version d'Edith Piaf. Tu veux la version de Piaf? Très bien. خلص. Parce que لا. moi je connais une autre, c'est pour ça que je لا la في chante pas de la جريت même جونز façon. بتاع عندها غير Mais c'est version. pour ça que je la connais pas. Exact. لا لانك معوده على هال style. Exact. ايه لا، بدنا ناخذ تبع بياف le classique تتقدر تطالي النوتات بالاول تغنيهم صح. Okay. فهمتي بنتي؟ ايه خلص هيدا. Merci. يعطيكم العافيه. يعطيك نعم. العافيه مدام. في الأغنية كان تصلح لي إذا كان عندي عملت أشياء يعني. Non، هليك هلا استاذ وديع بيقول لكم شو الاغلاط اللي صارت معك. أنت حضرتك تعرف في ال vocalise في ال voix معناتها نحب نعرف إذا غلطات les fautes اللي عملتهم ولا إذا إيه في لا صح لا إذا في غلط. لا كاين pas mal، ما بيك شيء صاير. أنا خربطني الأول، دخلت بغني وما بسمع الصوت. دائما بيصير في اغلاط، دائما بيكون بس بعدين ال timing بعد ال timing إيه. دائما واحد بيصير معه اغلاط. موضوع ال timing اللي حصل معي مو مني انا. ايه بعرف بعرف. لا الصوت ما في. بيحاسبون على الموضوع هذا، sorry يعني. صوت ما في، يعني بغني ما في صوت، ما بعرف اذا برا بتسمعوا صوت ولا لا. مشان بكره عشيه ان شاء الله. بالنسبه لبكره مدام، إيه؟ ليه ما عين نستخدم مثلا ايه ليش ما نستخدم العود والا الجيتار؟ ليش؟ هو شو قال لكم استاذ وديع؟ مو وديع. وديع. مين؟ كلمونا وقعدنا انه ممنوع تستعملوا هون. إيه. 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 اذا هن قايلين هيك انا ما بقدر اعمل شيء. يعني انتم كلجنه ما لكم دخل بالموضوع مثلا؟ لا هيك ما بنحكي بهيك مواضيع، لانه هن شو بيقرروا نحن بنعمل. يعني انتم اللجنه برا الموضوع هذا ما لكم دخل. ما هيك ما بعرف، ما عرفت شو صار، هلا بسال. ما بعرف شو صار. مثلا انا كاريح لي مثلا انه عادي اغني بدون آلة موسيقية، بس كاريح لي اني مثلا امسك صوتي تمسك صوتك بالهيدا. اي مثلا يمكن هالمره طالبين هيك، طالبين هيك بالايفال، بالايفال يمكن هالمره طالبين هيك، بس هالمره، بس عاده ما بيقولوا شيء. ما ادري، انا هيدا اللي بعرفه. يا ستي احنا نسوي اللي علينا والباقي على الله. انا بغنيها زي كذا، بغنيها بصوتي هذا اللي قاعد اتكلم فيه، موعود عبد الحليم. ما تخاف، خد خد. لا خلاص وداعنا للخوف، خلاص بطل. خلصنا خوف. الصوت موجود وكتر خير الله. الحمد لله. يعني j'attends un peu jusqu'à je chante. Oui oui بس tu dois. مدام ميري انا بكره عندي vocalise. إيه كلكم عندكم vocalise بكره، بس ما تفتح تمك اليوم ابدا ابدا. انا بروح. مدام قد ما فينا نريح الصوت ننام، قد ما فينا يطلع بيطلع. والصريخ ممنوع، ممنوع. العدو الاول الصريخ، هو والنوم. قلت النوم. مدام ميري شو اللي معك؟ ايه انا معي. اذا من هول البونبون لا مش بونبون، شيء يكون بيصحح يعني. بيصحح. ما عندي هاي. ايوه. وراح اعطيكم هاي هول ال pastilles. اعطيني وحده هوش. نعم. انا قاعد اغنيها مثلا ولا بت غني لي اياها، بغنيها على بكره. ايه موجود. نعم. لازم انه اسوي هيك؟ ليك احذر لي لانه هاي مش كثير. بس الاغنيه مو لو حزين. ايه هلا عليت. عليت من دون ما تحس. يعني كذا؟ ايه مو شرط اني افتح. لا لا بس بدي بس توصل على كلمه داخل لها تحت تمك منيح تيظهر الصوت لبرا. موعود. انا رح اروح. ايه روحي يا حبيبتي. Alors, au lieu de chanter ça, je vais chanter une chanson d'un musical. J'aime les musicals. Je vais chanter Grease, vous connaissez Grease? Ah oui, Grease. ايه ايه. الحين مسرح ولا break ولا؟ هي حلوة. لا ساعة ساعة ريحة يمكن. اي ما فطرنا يا شيخ. بس انتبهي ما ترخي. هون هون بدي ضلك ماسكة هون هون. طيب ماري هلا إذا بدي إذا أتغنى أتمرن على الغنية شو بعمل؟ تتمرن على الومن. يعني باخذها بس تسمعها اوتار شوي. لا لا يعني مثلا موعود. ايه خلي غني. لا كيف الطبقة؟ كيف الطبقة غنيها بس ما تعطي. انا عم غني لحالي. ايه ايه انا كويسة كذا الطبقة موعود. وبعدين موعود بعدين وميل وحدا ما ميل ميل ما ميل هيدا بدي وصلك. كاتب على طرف وقيله وامان امانه يا دنيا امانه. مش عالية عليا. But now there's nowhere to hide. Cette partie مش عالية. ولا انا اخذ الطبقة plus bas au début تتوصلي لفوق. اعطيني اياها شوي. Okay. But now there's nowhere to hide since you pushed my love aside. Since you pushed my love aside. لا رحتي غير مرة، غير مطرح رحتي. رجعي عيديها. But now. But now. But now there's nowhere to hide. Since you pushed my love aside, I'm out of my head, hopelessly devoted to you, hopelessly devoted to you. Très bien. هلا hopelessly devoted to you. Voilà, c'est bon. D'accord. C'est bon. بس عليتيها c'est bon. Pas de problème. بس دايما خلي دينتك اوعى. ركزي منيح على دينتك، قومي تكوني بطبقه تصيري بغير طبقه. طيب يلا بالاذن. يعطيك العافية. ميرسي. ميرسي. اهلا اهلا. انت احمر اليوم في عيد حب. يعني le rouge qui bouge. On peut pas tout chanter une fois, deux et dire.